عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود وملأ الوجود بجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا وودعته صلى الله عليه وسلم مخذولا مكهلا في خلأ الوقار والمهابة يجلى. وولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بوجه ما يرى أحسن منه ولا أحلى بنور كالشمس بل هو أذوى وأجلى وذكر فاق درا ولؤلؤا بل هو أعلى وأغلى. وضاب به ليلة الإسراء وتملى وجعل دينه على الدوام مستعليا لا مستعلى وذكره على ممر الأيام يكرر ويتلى. أشرقت لمولده الحنادس شرقا وغربا ووعرا وسهلا وخرت لمولده الأصنام من على المجالس خضوعا وذلا وارتج إيوان كسرى وهو جالس فعدم القوم نطقا وعقلا. وخمدت نار فارس وتبدد منهم جمعا وشملا وزهرفت الجنان ليلة مولده واطلع الحق وتجلى ونادت الكائنات من جميع الجهات أهلا وسهلا. ثم أهلا وسهلا ألف صلوا على النبي خاتم الرسل الكرام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. قوله تعالى يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا أي شاهدا للرسل بالتبليغ ومبشرا لمن آمن بالجنة ونذيرا لمن كذب بالنار وداعيا إلى الله أي إلى توحيده وطاعته بإذنه أي بأمره وسراجا منيرا. سماه الله سراجا لأنه يهتدى به كالسراج يستداء في الظلمة. وبشر المؤمنين لأن لهم من الله فضلا كبيرا. أمره الله تعالى أن يبشر المؤمنين بالفضل الكبير من الله وعزل وجهه. أمره الله تعالى أن يبشر المؤمنين بالفضل الكبير من الله عز وجل. وقد بين الله تعالى الفضل الكبير في قوله تعالى والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. قوله تعالى
تطع الكافرين أي من أهل مكة والمنافقين أي من أهل المدينة. ودعا داهم قال ابن عباس وقتادة معناه اصبر على أذاهم يا محمد. وقال الزجاج أي لا تجازهم عليه، وهذا منسوخ بآية القتال. وتوكل على الله أمره بالتوكل عليه وأنسه بقوله وكفى بالله وكيلا. ومعنى وكيلا أي حافظا. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كنت نورا بين يدي الله تعالى قبل أن يخلق آدم ب1000 عام، يسبح الله تعالى ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه. فلما خلق الله تعالى آدم ألقى ذلك النور في طينته، فأنبتني الله في صلب آدم إلى الأرض، وحملني في السفينة في صلب نوح، وجعلني في صلب إبراهيم الخليل حين كذب به إلى النار، ولم يزل ينقلني من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام الزكية الفاخرة حتى أخرجني الله من بين أبوي، ولم يلتقيا على سفاه قط. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله أكبر.
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأن يزيد بن عبد الله بن وهب عن عمته قالت كنا نسمع أن آمنة لما حملت برسول الله صلى الله عليه وسلم كانت تقول ما شعرت إني حملت ولا وجدت له ثقلا ولا ألما كما تجد النساء إلا أني أنكرت رفع حيضتي وأتاني آتي وأنا بين النوم واليقظة فقال لي هل شعرت أنك حملت فكأني أقول لا أدري فقال إنك قد حملت بسيد هذه الأمة ونبيها نبي الهدى والرحمة وذلك يوم الاثنين. قالت فكان ذلك مما تيقن عند الخمر فلما دنت ولادتي أتاني ذلك الآتي فقال لي كوني أعيذه بالواحد الصمد من شر كل ذي حسد. قالت فكنت أقول ذلك وأكرره مرارا. قيل لما أراد الله عز وجل ظهور خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم أمر جبريل أن يقبض طينته من مكان قبره الكريم فقبضها ثم طاف بها جنات النعيم وغمسها في أنهار التسنيم وأقبل بها بين يدي الله العلي العظيم ولها عنق يسيد فخلق الله من ذلك العراق ونور كل نبي جليل فجميع الأنبياء خلقوا من نور محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أودعت تلك الطينة في ظهر آدم وألقي فيها النور الذي سبق فخره وتقادم فوقت هنالك طوائف الملائكة المقربين سجودا لآدم. ثم أخذ الله تعالى على آدم المواثيق والأمور حين أمر الملائكة له بالسجود ألا يودع ذلك النور إلا في أهل الكرم والجود المطهرين من الدنس والجهود. فما زال ذلك النور ينتقل من ظهور الأخيار إلى بطون الأحرار حتى أوصلته يد الشرف والمكارم إلى عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. فلما آن أوان وفاء أهله طلع في الأكوان طالع سعده نشر علم الفتوة لظهور خاتم النبوة شخصت لعبد الله الأبصار وأشرقت عليه الأنوار ألبس ثوب الملاحة نطق بالبيان والفصاحة ناداه لسان المشيئة يا عبد الله ما يصله كنزا لما حملت من الوديعة إلا أحشاء آمنة المنيعة المطهرة من الدنس والأكدار سيدة نساء بني النجار. اجتمع شمله بشملها اتصل حبله بحبلها ظهر صفاء يقينها انطوت الأحشاء على جنينها سطع نور نبي صلى الله عليه وسلم في جبينها. أول شهر من شهور حملها أتاها في المنام آدم وأعلمها أنها حملت بأجل العالم. الشهر الثاني أتاها في المنام إدريس وأخبرها بفخر محمد وقدره النفيس. الشهر الثالث أتاها في المنام نوح وقال لها إنك قد حملت بصاحب النصر والفتوح. الشهر الرابع أتاها في المنام إبراهيم الخليل وذكر لها فضل محمد ومحله الجليل. الشهر الخامس أتاها في المنام إسماعيل
وبشرها أن ابنها صاحب المهابة والتبجيل. الشهر السادس أتاها في المنام موسى الكليم وأعلمها برتبة محمد وجاهه العظيم. الشهر السابع أتاها في المنام داود وأعلمها أنها حملت بصاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المعبود والكرم والجود. وأخبرها أن ابنها صاحب المقام المحمود. الشهر الثامن أتاها في المنام سليمان وأخبرها أنها حملت بنبي آخر الزمان. الشهر التاسع أتاها في المنام عيسى المسيح وقال لها إنك قد خصصت بمظهر الدين الصحيح واللسان الفصيح. وكل واحد منهم يقول لها في نومها يا آمنة إذا وضعت الشمس الفلاح والهدى فسمه محمدا. فلما اشتد بها تلق النفاس ولم يعلم بها أحد من الناس بسطت أكب شكواها إلى من يعلم سرها ونجواها فإذا هي بآسية امرأة فرعون ومريم ابنة عمران وجماعة من الحور الحسان قد أضاء من جمالهن المكان فذهب عنها ما تجد من الأحزان. اللهم صل وسلم بارك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ووضعت الحبيب محمدا صلى الله عليه وآله وسلم وهو مكحل العيون مقطوع السر ومختون. أخذته الملائكة الأبرار فطافوا به في جميع الأقطار وعرفوا به أهل السماوات والأرض والبحار ورجعوا بالمفضل على الكونين إلى أمه آمنة في أسرع من طرفة عين. خفقت في الأكوان على معلوم دقت البشائر لقدوم. جاء الهنا زال العنا حصل الغنى نلنا المنى طابت القلوب غفرت الذنوب سترت العيوب كشفت الكروب ببركة سيدنا محمد الحبيب المحبوب. ألف صلوا على النبي خاتم الرسول الكريم. ألف صلوا على النبي خاتم الرسل الكرام. اللهم صل وسلم وبارك عليه ومضت آمنة محمدا بالبصر فإذا فرقه كالصبح إذا أسفر وشعره كالليل إذا جسى واعتكر ووجهه أضوأ من الشمس وأنوار. أما سمعت كيف انشق له القمر أزز الحاجبين أقحل العينين أقنى الأنف دقيق الشفتين كأنما يتبسم عن ضديد الدور وعنقه كأنه إبريق فتة وقد فاق على حبيب الغزال فتة وقد فاق على جيد الغزل وقده أرشق من الغصن الرطيب إذا خطر بين كتفيه خاتم النبوة فيا فوز من عاينه ونظر فهذه قطعة من بعد أوصاف جماله. وأما كل كماله فلا يحد لواصف ولا يحصر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وروى محمد
بن سعيد عن جماعة من أهل العلم أن آمنة لما حملت برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قالت لقد علقت به فما وجدت له مشقة ولا تعبا، وأنه لما فصل عنها خرج معه نور أضاءت له كسور الشام وما بين المشرق والمغرب، ووقع على الأرض معتمدا على يديه صلى الله عليه وسلم وزاده فضلا وشرفا لديه. وروى يزيد بن عبد الله بن وهب عن عمته أن آمنة لما وضعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أرسلت إلى جده عبد المطلب فجاءه البشير وهو جالس في الحجر فأخبره أن آمنة ولدت غلاما، فسر ذلك سرورا كثيرا. وقام هو ومن معه فدخل عليها فأخبرته بكل ما رأته وما قيل لها وما أمرت به، فأخذه جده عبد المطلب فأدخله الكعبة وقام عندها يدعو الله ويشكره عز وجل على الأن أعطاه. وروي أنه قال يومئذ شعرا اللهم صل وسلم فسبحان من أبرز في شهر ربيع الأول طلعة قمر الوجود، فما أجملها من طلعة وأبهاها وما أحسنها من محاسنها وأحلاها. حملت به آمنة فجاءها آدم وهناها، ووقف نوح على بابها وناداها، وأتاها الخليل يبشرها بما أتاها، وقصد حلتها موسى الكريم فسلم عليها وحياها. كل ذلك لأجل هذا المولود الذي تشرفت به الأرض وثراها، وجاءت الطيور من أوكارها وفناها، وخرجت الحور العين عليهن خلو السرور وحلاها، وهن ينادين ما هذا النور الذي ملأ البقاع وكساها. فقال جبريل قد ولد من فاق البرية وما عداها، وخرت في مولده الأصنام، وهدمت سوابع الكهانيس وزال بناها. وحمله جبريل على يديه وهو يقبل بين عينيه ويقول له أنت حاميم، أنت ياسين، أنت طه، أنت ولي النفوس المؤمنات، أنت مولاها. اللهم صل وسلم. فلما آن أوان مولده الكريم وحان مقدمه الشريف العظيم، صح شاوش الإشارة بالبشارة لأهل الأرض أجمعين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فعند ذلك حفت بأمه آمنة الملائكة الأبرار تحجبها بأجنيتها عن أعين الأغيار، فوافقا عن يمينها ميكائيل وبين يديها جبريل، ولهم جزل بالتسبيح والتقديس والتهليل للملك الجليل. وأقبلت الحور العين إلى أمه آمنة الكريمة تبشرها بأنها من
جميع المخاوف آمنة وتنوب عن القوابل البشرية بالسعادة الأبدية والغرة القمرية والطلعة المحمدية أخذها المخاض واشتد الآلام فولدت النبي صلى الله عليه وآله وسلم كأنه البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم
وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فلما أشرق نوره في الوجود أذعن لله بالسجود ولم يخلق مثله ثم أومى بأصبعه إلى السماء فولد مختونا مكحلا مدهونا معطرا مكرما وخرج من ثغره نور أضاء له قصور بصرى من أرض شام وخرت لهيبته جميع صلبان والأصنام وأصبح كل جبار بعد عزته ذليلا ومنعت للشياطين أن تسترق السمع فلم تجد بعد ذلك إلى السماء وصولا فلما بدت أنوار غرته البهية وأشرق الشمس طلعته العلوية أضاءت بمولده ظلم الحناديس وانشق إيوان كسرى وغدمت نار فارس وكسرت صلبان تعظيما لقدومه وتوقيرا ونادى المنادي في الأكوان تنبيها لأمته على كرامته وتذكيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما ولد صلى الله عليه وسلم سأل الوحش والطير وضاع وسالت الملائكة تربيته فقال الله عز وجل أنا قادر أن أربيه من غير رضاء ولا سبب ولكن سبقت كلمتي وتمت حكمتي وكتمت على نفسي في الأزل ألا يرضي هذه الجوهرة اليتيمة غير أمتي حليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قال أهل السير رضي الله عنهم وكان أهل مكة من عادتهم أن يخرجوا بالأطفال إلى مراضع. قالت حليمة فأصابتنا في بني سعد سنة مغلية لعدم الغيث فجئنا إلى مكة نحو 40 امرأة مع كل امرأة منا بعلها نلتمس الرضاعة وخرج أهل مكة بأطفالهم إلى المراضع فوضعوهم حول الكعبة فسبقت النساء إلى كل رضيء بمكة وتأخرت أنا لضعف وضعف أتاني وقلته سيرها وجئت أنا فلم أجد شيئا من الرضعاء وسمعت أمينة بقدومنا فقال لعبد المطلب انظر لمولد هذا مرضعة من بني سعد فقد قدمنا من المراضع السعديات وانظر لمولدك مرضعة من أشرف البريات فخرج عبد المطلب فبينما هو يمشي إذ سمع هاتفا يقول له انظر إلى حليمة السعدية ترضئ ابن أمينة الأمينة محمدا خير الأنام وصفة الجبار فما له الأحلمية مرضعة نعم النبي المصطفى المختار لا تسلموه إلى سواها إنه أمر وحكم جاء من قهار. قالت حليمة السعدية ثم إني مررت بعبد المطلب فسألته عن رضيع فقال لي ما اسمك وما عرمك فقلت اسمي حليمة السعدية فتبسم ضاحكا وتهلل وجهه فرحا فقال بخ لك يا حليمة السعدية هل لك في إرضاء غلام يتيم تسعدين به إن شاء الله تعالى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قالت حليمة فجئت إلى بيت أمه آمنة وهي امرأة هلالية
لتزهر كالكوب الدري فسألتها عنه فقالت أنتم يا أهل البالية تطلبون من تجدون رفدا وهذا ابن يتيم مات أبوه وكنت به حاملا فكفله جده عبد المطلب. قالت حليمة فرجعت إلى بعلي لأشاوره فيه فقال أريني هذا الغلام. قال فتقدمت أنا وبعلي إلى بيت آمنة فقلنا هلمي به إلينا فاتت به صلى الله عليه وسلم مدهونا مدرجا في ثوب صوف أبيض وتحته هريرة خضراء فإذا وجهه يضيء كالقمر ليلة البدر. فنظر بعلي في وجهه ففتح عينيه فخرج منهما نور صادق وضياء لامع فهار عقلي وعقل بعلي. فقال ويحك يا حليمة هذا المولود هو كل المنى والمقصود. فقلت له ويتيم فماذا تصنع به؟ فقال خذيه فلعل الله ببركته يرزقنا إن شاء الله تعالى. فكان كذلك. قالت حليمة فأخذته وليس في ثدي لبن وولدي طول الليل يقلقني من شدة الجوع. فلما حملت محمدا صلى الله عليه وسلم وأتاني ضعيفة فقويت وزال عني ما أجد من الألم ثم وضعت ثدي فيه فسار اللبن حتى فاض وتبدد وسمعت قائلا يقول طوبى لك أيتها السعدية بطلعة الهاشمية والغرة القمرية والهمة القرشية سعدك يا حليمة بالدرة اليتيمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قالت حليمة فأخذته ودخلت به على الأصنام فنكسه بل رأسه وخرت الأصنام من أماكنها وفجئت إلى الحجر الأسود لأقبله فخرج الحجر من مكانه حتى تصق بوجهه صلى الله عليه وسلم. فأخبرت بعلي بذلك فقال ألم أقل لك إنه مبارك خذيه وانصرفي بنا. قالت حليمة فما صرف أحد كما صرفنا ولا ظفر أحد كما ظفرنا. قالت فركبت الدابة التي جئت عليها وكانت ضعيفة لا تستطيع المشي فجعلت الدابة تسلك دواب القافلة كلها حتى كانت النساء يقولن لي أمسكي أتانك عنا يا حليمة. قالت وكنت لا أمر على شجر ولا مدر إلا ويقول السلام عليك يا خير المرسلين. وكنا لا ننزل تحت شجرة يابسة إلا اخضرت واثمرت لوقتها ببركته صلى الله عليه وآله وسلم. فسرنا حتى أتينا منازلنا وعندنا شويهات إجاف ضعاف فأخذت يد محمد صلى الله عليه وآله وسلم فوضعتها عليهن فضررن لوقتهن. ومنذ أخذناه لم يكن لنا مصباح في الليالي المظلمة إلا نور وجهه صلى الله عليه وآله وسلم. قالت حليمة وكنت إذا أعطيته ثدي الأيمن شرب وإذا خواته لثدي الأيسر أبى لأن الله تبارك وتعالى ألهمه العدل حتى في الرضاعة علم أن له شريكا فنصفه عدلا منه صلى الله عليه وسلم.
قالت حليمة وانقطع الغيث عنا سنة كاملة من السنين فأخذناه وخرجنا به إلى الصحراء وقلنا اللهم بحرمة هذا المولود عليك إلا ما سقيتنا الغيث يا ربنا يا معبود. قالت فإذا السماء قد غيمت وسكبت ماء كأفواه الكرام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قال عبد الواحد بن إسماعيل كان بمصر رجل يصنع مولدا للنبي صلى الله عليه وسلم كل عام وكان إلى جانبه رجل يهودي فقالت زوجة اليهودي ما بال جارنا المسلم ينفق مالا جزيلا في مثل هذا الشهر. فقال لها زوجها إنه يزعم أن نبيه ولد فيه وهو يفعل ذلك فرحة به وكرامة له ولمولده. قال فسكتا ثم ناما ليلتهما فرأت امرأة اليهودي في المنام رجلا جميلا جليلا مهابته وتبجيل ووقار فدخل بيت جاره المسلم وحوله جماعة من أصحابه وهم يبجلونه ويعظمونه. فقالت لرجل منهم من هذا الرجل الجميل الوجه؟ فقال لها هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل هذا المنزل ليسلم على أهله ويزورهم لفرحهم به. فقالت له هل يكلمني إذا كلمته؟ قال نعم. فأتت إليه وقالت يا محمد. فقال لها لبيك. فقالت له أتجيب لمثلي بالتلبية وأنا على غير دينك ومن أعدائك؟ فقال لها والذي بعثني بالحق نبيا ما أجبت نداءك حتى علمت أن الله تعالى قد هداك. لا إله إلا الله محمد رسول الله. تعالى لو بنا نصطلح فباب الرضا قد فتح. داو لفؤاد الذي بسيف الهوى قد جره. أيا مدعي حبنا دع الروح ثم اضطره. تعلق بأهل الهدى وكل العذول استره. ولي قلب من حبكم على بابكم ما بره. ألا يا نبي الهدى أقسمت بذكري يصبحي. ألا يا رسول الكريم عليك صلاة تصيح. وشوقي لكم ما قضى وحبي لكم ما بري. وكم لامني لائم وما بسلوي فري. أما ترحم باكيا إذا ضحك المنشر. فيا سعد من حبكم ففي العاقبة قد ربي. ترنم ذكر النبي وغرد به ثم اصيح. ألا يا نبي الهدى قسما بذكرك يلح. وصل على المصطفى ختامي ومن به فطيح. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فقالت إنك للنبي كريم وإنك لعلى خلق عظيم. تعس من خالف أمرك وخاب من جهل قدرك.
يدك فأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأنك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم إنها عادت الله في سرها أنها إذا أصبحت تتصدق بجميع ما تملكه فتصنع مولدا للنبي صلى الله عليه وسلم فرحة بإسلامها وشكرا للرؤيا التي رأتها في منامها. فلما أصبحت رأت زوجها قد هيأ الوليمة وهو في همة عظيمة فتعجبت من أمره وقالت له ما لي أراك في همة صالحة. فقال لها من أجل الذي أسلمت على يديه البارحة. فقالت له من كشف لك عن هذا السر الموصول ومن أطلعك عليه؟ فقال لها الذي أسلمت بعدك على يديه صلى الله عليه وسلم كما عرف بالله ودعا إليه فهو المشفع غدا في من يصلي ويسلم عليه. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. شيخنا